كيفاش ممكن الحزن يكون شعور ميمكنش نستغناو عليه. سميتي كاي جاميسون، تزاديت في واشنطن وكنت انا الطفله المحبوبه عند والديا. الوالد ديالي كان عالم رياضيات وكان طيار، والمدرسه الابتدائيه اللي قريت فيها كانت قريبه لمركز الطيران اللي كان فيه الوالد. لهذا فمن الصغر كانت عندي علاقه حميميه بالسما، حيت كنت كنشوف العالم من خلالها ومن خلال الطيارات اللي كانوا كيدوروا فوق راسنا. لكن واحد النهار هاد النعمه غتولي نقمه، حيت وحده من دوك الطيارات هبطات بسرعه جهه الساحه فين كنا كنلعبوا ودخلت في واحد الشجره وتفرقعت قدام عينينا. الطيار اللي كان صايق خلى رساله قال فيها باللي كان بامكانه يتلحق بالباراشوت ويعتق راسو، لكن في هذه الحاله الطياره غطيح على الاطفال وغتقتلهم، وهذه كانت اسوأ حادثه في طفولتي. بعد ايام الطفوله جات ايام المراهقه اللي لقيت فيها الشغف ديالي بالعلوم والطب، لكن للاسف تحولنا من واشنطن لكاليفورنيا وتفارقت مع اول شخص بغيته في حياتي، واللي كاي بنت عندها 15 عام كنت كنصحاب باللي غنكمل معاه حياتي. دازت الايام وبدات حتى المشاكل العائليه كتزاد، وفي العام الاخير ديالي في الثانويه حياتي غادا تقلب، حيت غتشدني اول نوبه ديال مرض الهوس الاكتئابي او ما يسمى اليوم ثنائي القطب بيبولار، اللي كيعني انني ما عنديش استقرار في المشاعر ديالي، وكيجوني نوبات اللي كيكونوا فيهم المشاعر مقسومين لجوج الانواع صافي. الهوس واللي هو نشاط وابتهاج مفرط لدرجه ما نقدرش نتحكم في سرعه الافكار ديالي، وما كنبقاش ننعس ولا نهتم بالاكل ولا النظافه ديالي. وكاين الاكتئاب وهي المرحله الاصعب والاطول اللي ممكن توصل حتى 6 شهور. في هذه المرحله كيولي عندي انخفاض حاد في الطاقه لدرجه انه ما نقدرش لا نقرا ولا نخدم، كيجيني شعور زايد بالذنب والتفاهه ديال العالم، وممكن حتى نبدا نفكر في الانتحار. هذا المرض خلى حياتي ما تبقاش سهله، ومن هنا كان عندي الاختيار بين الحياه السهله اللي كيعيشها اكثريه الناس وبين الحياه اللي فيها معاناه وتحديات، لكن في نفس الوقت عندها معنى كبير. فقررت نعيش التحديات وما نستسلمش للمرض ديالي. فدخلت لجامعه كاليفورنيا قسم الدراسات الطبيه، واستمرت نوبات الهوس والاكتئاب كيجوني. وفي واحد المره مشيت للعياده النفسيه ديال الكليه، لكن الخوف غلبني وما قدرتش ندخل. في واحد المره كنت حاضر لواحد الماده في علم النفس، ففرق علينا البروفيسور رسومات ديال اختبار روشاخ اللي هو عباره على صور مرسومه كل واحد كيشوفها بطريقته، ومن خلال وصف الشخص لهاد الصور كنقدروا نلمسوا بزاف على حالته النفسيه واسرار شخصيته. مني رجعنا لاجابه البروفيسور لاحظ بلي كاينه واحد الاجابه غريبه من بين كاع الاجابات، وهاد الاجابه كانت ديالي. مني خرجت وتلاقيت بالبروفيسور كنت متوقع بلي يقول لي هاد الاجابات شاده وكتعكس شي اضطراب نفسي عندك، لكن صدمني وقال لي بلي الاجابه ديالي كان فيها ابداع وخيال كبير. من بعد هادشي قررت نكمل الدكتوراه ديالي في علم النفس عوض الطب، وحسيت بلي الحاله ديالي استقرت نوعا ما. فتزوجت بفنان فرنسي كنت تلاقيته في احد الحفلات، كنا مختلفين لكن بغينا بعضياتنا بزاف، ودوزت معاه احسن ايام حياتي. واخا كنت مزوجه قدرت نكمل حتى الدكتوراه ديالي ووليت استاذه مساعده في جامعه كاليفورنيا. ومن بعد مده طويله ديال الاستقرار النفسي رجعت نوبات الهوس والاكتئاب عاوتاني، حيت كنت رافضه ناخذ العلاج، وهادشي تسبب في انني تفارقت مع الزوج ديالي وغرقت في الديون. لهذا اضطريت انني نمشي نتعالج عند طبيب نفسي، وهادشي خلاني نتحول من طبيبه لمريضه. من بعد ما خديت الدواء حسيت بلي حالتي استقرت نوعا ما، لكن لاحظت بلي الانتاجيه ديالي تراجعت مقارنه بالايام اللي كنت كنعاني فيها من موجات هوس متوسط. فزاد اهتمامي بهذا المرض وحليت عياده وعاونت الاف الناس اللي كيعانيوا منه. أنا اليوم خبير على مستوى العالم في مرض ثنائي القطب، نشرت عليه أكثر من 100 بحث علمي، ومن بعد هذه الرحلة الطويلة ومعاناة اللي استمرت أكثر من 30 عام استنتجت أن المعاناة والحزن خصوصا هو شعور ضروري لفهم الحياة والعمق ديالها، ولأنه في الأوقات الأكثر صعوبة عاد كيخرج أحسن ما عندنا، وما كاينش عظمة وإبداع حقيقي إلا ونبع من معاناة سابقة. وهذا الشيء لاحظته من دراسة شخصيات مبدعة مؤثرة في تاريخ البشرية عانت من أعراض ديال الأمراض النفسية، بحال الشاعر المعروف لورد بايرون وبيتهوفن وفان غوخ ونيوتن، ولا أحد أعظم الكتاب في التاريخ دوستوفسكي اللي كانت حياته عبارة على مسلسل ديال المآسي من هجرة وفقر ومرض بالصرع ووفاة الابن والبنت ديالو والحكم عليه بالإعدام. لكن هذا الشيء اللي خلاه يخرج لنا أعمق الروايات في التاريخ. 1992 دراسة دارت على 1005 الأشخاص من ملحنين ورسامين وموسيقيين، 8.2% منهم كان عندهم تاريخ مع الهوس مقارنة مع 2.8 من الناس اللي ما عندهمش علاقة بالفن. الدراسة الثانية دارت في 2001 67.5% من الشعراء الهنغاريين عندهم شك من اشكال ثنائي القطب. والدراسه الثالثه دارت في 2003 28.5% من 40 موسيقي ديال الجاز كان عندهم شك من اشكال ثنائي القطب. وقبل مني في السبعينات استاذه علم الاعصاب والطب النفسي نانسي اندريسن دارت دراسه على 30 كاتب مشهور، فلقات بلي 80% منهم كانت عنده على الاقل نوبه واحده ديال الاكتئاب والهوس. نانسي تبعت حياه هاد الكتاب لمده 15 سنه ولقات بلي 43% منهم عندهم ثنائي القطب. اضافه للكتاب المعروف جنون من طراز رفيع، العالم النفس ناصر غيميس
سنة 2011 اللي شاف أن الأمم في أكثر الأوقات العصيبة والأزمات كتحتاج ناس ماشي عاديين، ولكن ناس عندهم أمزجة مختلطة ما بين الهوس والاكتئاب، حيث هي اللي كتخليهم يخرجوا بحلول وأفكار غير عادية. ودرس الشخصيات اللي كانت كتاخذ القيادة في العالم واللي غيراته واللي عانت من الاضطرابات النفسية، ومنهم تشرشير، أبراهام لينكولن، روزفلت، غاندي، مارتن لوثر وجون كينيدي. ووضح باللي كاين بزاف ديال الأسرار في هذا الشيء، منها مثلا أن الاكتئاب كيخليك أكثر واقعية وفهم حقيقي بخطورات العالم. ولا خدينا مثال ديال تشرشل غنفهمو مزيان بما أنه كان من الأوائل اللي كيحذر الناس من حركة النازية وهتلر، لأنه كان أكثر واقعية وحذر منه. النقطة الثانية هو أن الشخص اللي دوز اكتئاب هو أكثر شخص يقدر يتعاطف مع الآخرين ويفرض على الناس بالتالي أنهم يقدروه ويحترموه. وهنا غنعطيو مثال بغاندي. وأخيرا أشار أن هذه المراحل ديال الهواس والاكتئاب كيعطيو المرونة والإبداع بحال معظم الفنانين. اللي كيميزنا كجنس بشري ماشي غير الوعي والذكاء، لكن حتى رد الفعل ديالنا ملي كنحسوا بالحزن والمعاناه، بشرط اننا ما نشوفوش بلي هذا الحزن هو عدو ديالنا، لكن نشوفوه جزء من التجربه اللي كنعيشوها. وما ننساوش بلي ما كاينش شي واحد كيسول راسو شنو خصو يحسن في حياته وهو في قمه الفرح ديالو. اللي بغى احد اروع الكتب ديال جاي كاميسون تاتشد ويد فاير يخلي تعليق كيقول فيه بغيت الكتاب، وانا غنعزل واحد فيكم عشوائيا. شكرا.